السلام عليكم حبابي وحباباتي، كي راكم؟ لاباس؟ راكم غاية؟ عدنا ونعاودو أحمد بعد غياب إن شاء الله. رجعنا لكم بطاقة إيجابية إن شاء الله يا رب. اليوم جيت لكم بوصفة، ما نقولوش وصفة، طريقة تحضير. وكل المنزل عندهم طريقة نتاعهم، لكن اليوم جبت لكم هذه الطريقة نتاع المنزل نتاعنا والبلدية اللي نسكنو حنا فيها. ديما الفخار، طاجين جزائري بامتياز. اليوم جينا نطيبو فيه الفلفل. درت الزيت، درت الثوم نتاعنا، كنت قصيتها كيما راكم تشوفوا مكعبات صغيورين باش كي طيب وتتحمر ما تجيش باينه. كاين اللي يبغيها وكاين اللي ما يبغيهاش. هنا درت كميه من الزيت وحطيتها هي. بعد ما شفتها بدات تتحمر، ما نخليوهاش تتحمر بزاف، تطلق لنا ريحه ماشي شابه. كنت قصيت الطوماطاش ديالي وجدت الفلفل ديالي، كنت شويته على المجمر البنات، قشرته وجدته. وحطيت الطوماطيش. هنايا كميه لا بأس بها، زوج طوماطيشات. هنا درت الملح كل واحد والرغبه نتاعه. حنا ما نبغيوش المالح، نبغيو شويه شويه، وانا نبغي الصامت صراحه. والفت هنايا كما كتشوفوا خليته يطيب وما كانش كيما الفخار، ما كانش كيما الطاجين الجزائري ما شاء الله. الطاجين الجزائري لما نطيبوا فيه محمر، طاجين بالبطاطا بالجلبان بالحوت، كي طيب فيه الفلفل ولا الحميص يجي ما شاء الله. هنا بعد ما طابت لي الطوماطاش ديالي حطيت الفلفل ديالي كما كتشوفوا. شويه تاع المجمر يجي ما شاء الله، كان في خاطري وشويته. هنا آه، حركته شويه ورديت له الغلقه نتاعه تاع الطاجين وخليته يطيب عليه خاطره. وضعفت له، وريتكم الغاز انا حطيته على الراس الضيف كامل، الراس الصغير هو الضيف كامل. وخليت كيما راك تشوفوا الطوماطاش تاعي كطيبه زبده، الثوم كذلك ما شاء الله. هنايا كي خليته طاب البنات كنت حضرت الزيتون. حنا كي طيب ونطفيو له يكون ما معدنا فيها التبقبيقه، ندير له زيت الزيتون ونطفي عليه كيما نوريكم. وحطيت غلاقته وخليته نصف ساعه وحطيت باش نفطرو، يجي بنين ما شاء الله ما شاء الله. والبنات اللي راهم يقولوا لي رجعي للقناه ديالك وتوحشناك رواحي